قبل كنظن انه راه حضر. مرحبا بك استاذ، اهلا وسهلا بك. فكنذكروا فقط على انه يمكن لكم انكم تواصلوا مع الاستاذ والباحث كريم العابد العلوي المختص في العلاج بالنحل والوصفات الطبيعيه على 0522 36 10 36. زينوا في استقبال المكالمات الهاتفيه او 0522 36 05 36 عبر الاس ام اس، كذلك على الرقم 5566. اهلا وسهلا بك استاذ والباحث كريم العابد العلوي. مرحبا. مرحبا، السلام عليكم. كيف حالك؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. اليوم علاش نتكلموا؟ اليوم ديما ليباتيت باش حيت ولات مشكل وباش ناكدوا على انه العلاج موجود والناس ما يخافوش. طيب اذا الى عندكم اي سؤال في هذا المجال هذا على الليباتيت طبعا اللي هو مرض مزمن واللي كيعانيو منه بزاف ديال الناس واللي عنده مراحل كذلك حتى في يعني كيتطور يعني، فممكن انكم تواصلوا مباشره مع الاستاذ والباحث كريم العابد العلوي. طيب امتى كتكون النسبه ديال النجاح بالوصفات الطبيعيه وبالنحل والعسل نسبه كبيره؟ واش في المراحل مثلا الاوليه ولا حتى مثلا تفاقم الامر كيف ما تنشوفوا حنا وكتوصل يعني لواحد المراحل متقدمه، ولا شنو بالضبط؟ حيت جسم الانسان كيف تعرفوا تيكون فيه تراكمات سموم، الجسم ما تيشتغلش بشكل صحيح، تيكون واحد الخلل في العمل. وحنا كل ما نقينا في البدايه الاولى تتسمى المرحله الانتقاليه، كل ما نقينا تيكون اسهالات، احيانا تقيؤات، احيانا عياءات معينه. فكل ما حاولنا نقيو ونحاولوا نحرروا القنوات الدمويه، نحرروا العضو المريض، نحرروا كثير من العقد ومن لي باريير، الحواجز، انه هو تبدا تنطلق العمل الطبيعي ديالو. هنا فين عندنا القاعده الاساسيه: ولقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. حنا تنطيقوا في جسم الانسان، وهنا تلقاو كثير من الشهادات في هذا الاتجاه، ليس فقط عندنا داخل المغرب اللي حنا مسلمين، تلقاوها في اوروبا في لي غران سونتر ديال لونكولوجي تيقولوا خليو جسم الانسان ينطلق. كذلك حاليا تفتخروا انه الطريقه باش نشتغلوا في لوبيتال هوبكين في ميريلاند تبناو هذا الجنود ديالهم اللي رجعوا من العراق ورجعوا من الحرب مثلا من افغانستان، ولقاو على انه تيتبناو هذا الاسلوب العلاجي اللي هو تنقيه الجسم، واستطاعوا على انه يحققوا نجاحات. اذا فاسلوب التنقيه اسلوب قوي جدا، وحنا تبنيناه والحمد لله نجحنا به. دابا كثير من لي سونتر على صعيد امريكا بحال ميريلاند لوبيتال هوبكين تبنى هذا الاسلوب، راه خدام به ونشرات هذه المقاله هذه وبان على انه هذا الاسلوب العلاجي ناجح، وان شاء الله احنا مع النجاح باذن الله ان شاء الله. طيب ناخذوا بعض الاسئله ديال المستمعين على رقم 556. يمكن لكم تواصلوا مباشره مع الاستاذ والباحث كريم العابد العلوي، وكذلك مباشره على خطوطنا الهاتفيه. مستمعه كتقول العيشه من دار البيضاء عندي التهاب في المصران. طيب الحديث ديالنا اليوم على الكبد، الا جات على خاطركم خديت الدواء كثير بدون فائده، وباش كتنصحني استاذ؟ طيب هذه سيده عندها التهاب في المصران. غادي ندوزو غير هذا السؤال من بعد. الله يجزيكم بخير يكونوا الاسئله حول المرض ديال الكبد ولا ديال ليباتيت يعني بصدق. الالتهاب ديال المصران باش ممكن تساعدها وتعاونها، علما انها كتقول خدات بزاف ديال الادويه؟ حاليا بان على انه التهاب المصران ما بقاش مشكل بالانواع ديالو المختلفه. لقينا على انه لا سيلياك اللي هو المشكل ديال الحساسيه والانسان تياكل ماكله وتتسبب له مشاكل، لقينا على انه اللي يقدر على البصل والعسل مزيان. وعندنا سيده فاضله تبارك الله عليها استطاعت عن طريق البصل والعسل نظرا الوصفه اللي نشرنا على صعيد الاذاعه شدا اف ام، لقاو الناس على انهم بعد 3 شهور الحساسيه تجاه الجلوتين ما بقاتش، والوليد بدا تياكل. وبالشهاده ديال الطبيب من بعد الفحص، هنا الفحص ديال الطبيب الله يرضي عليكم، الطبيب صاحبكم وشوفوا الطبيب اللي انتم تتلائموا معاه مزيان، لقينا على انه لا سيلياك مشات بعد 3 شهور، بصل عسل. وهنا تتلقى على انه هذا الاسلوب العلاجي البسيط اللي هو اساسا التنقيه كيف ذكرنا بدايه مهم جدا. ثانيا التهاب المصران لقينا على انه المرجان. راك سمعتوا الشهاده ديال السيده اللي لقات ماكلتها من اللحوم من المقلي من المعلبات، بدات تاخذ المرجان على الريق 2 معلقات هكذا. هي ذكرت هذا الامر ساعتين قبل الافطار، واستطاعت على انه الدواء اللي كانت تاخذه تجاه لا ار سي اش فهو التهاب وجروح وسيلان الدم اللي تسبب كثير الناس فقر الدم،
منهم سيده على صعيد الجديده هي ممرضه فاضله مع الاسف 6 سنوات وعندها فقر الدم حاد. ملي تبعت معنا خرجات من هذا فقر الدم والحمد لله كان نتائج كبيره. اذا فحبوب اللقاح من جهه او طلع النخيل معلقه كبيره ديال حبوب اللقاح او نص معلقه صغيره ديال طلع النخيل في كاس كبير تاع الماء مغلى مع عسل يكون راقي يكون جيد بحال الزكوم بحال السدره تكون حره بحال اليزير. هادو مثلا ناخذوهم 7 مرات في اليوم قبل الاكل بساعه ونص ونحيدوا الفطور. ممكن نركزوا على الغداء مثلا الحوت بيض طاجين مع الثوم والمعدنوس. هنا غادي نقدروا نتغلبوا على هذا الالتهاب بشكل جميل. التغلب على الار سي اش حصلنا على اكثر من 90% ديال النجاحات وفي مده بين 3 شهور و6 شهور. انا تنصح الناس اللي بداوا العلاج الار سي اش واخا يحصلوا على النتيجه الاولى ديال 3 شهور الاولى ما يحبسوش يكملوا. وديما المتابعه ديال الفحص مع الطبيب غتبين على انه اعاده البناء ديال لا ميوكوز انتستينال اللي هو الغشاء الداخلي تاع المصارن ممكن والحمد لله كانت نجاحات كبيره. كذلك الكرون نجحنا غير هو مده اطول حيث يكون في شويه ديال الصعوبه في اعاده البناء فكانت نجاحات كذلك. اذا فالالتهاب كيف تكلمنا ممكن نخرجوا منه ان شاء الله بنجاح كبير. نعم بعد ما سمع اليونس الله ياتيك بصبر الله ياتي بصبر كل الناس اللي مرضوا الله يشافيهم جميعا. غادي نرجعوا للاستاذ والباحث كريم العابد العلوي وناخذوا الاسئله ديالكم مباشره على شد اف 10:34 دقيقه ومعنا اول متصله حول موضوع الامراض ديال الكبد وخصوصا الليباتيت مع الاستاذ والباحث كريم العابد العلوي المختص في العلاج بالنحل والوصفات الطبيعيه. على شد اف ام كيكم تواصلوا مباشره على 05 22 36 10 36 او 05 22 36 05 36 وعبر الاس ام اس كذلك على رقم 556 سجل درام تتسي. من محمديه ناخذ نعيمه. السلام عليكم نعيمه. عليكم السلام ورحمه الله. مرحبا تفضلي. نعم نعيمه. الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. هذه مدام لبنى باسيونت ديال الاستاذ العلوي العبد. مرحبا. مرحبا مبروك مرحبا. السلام عليكم استاذ. انا كنعيط على قبل واحد لا نوديول كانت عندي جيت عندك في 28 اكتوبر. تبارك الله عليك. نعم. وتبعت لو ريجيم بوندون 15 جور. درت 3 ساعات النحل بوندون 2 سمان و لو ريجيم والحمد لله. من بعد مشيت المهم انا كنت فتحت بعدا كانت عندي اون نوديول في 2014 فتحت عليها وعاودت رجعت ليا كبيره على الاولى. وملي جيت عندك دكتور تبعت معك بوندون 15 جور والحمد لله. من بعد 20 جور مشيت عند الجينيكو قال لي ما بقات لا نوديول لا والو. الحمد لله ما شاء الله عليك مبروك عليك استاذ والحمد لله ونشكرو كنشكرك بزاف بزاف بزاف. مرحبا 6 موا دو ترافاي مازال ما كملنا خصنا نكملوا 6 شهور ديالنا مزيان. علاش؟ حيت كاين العمليه العلاجيه بدايه وكاين تعميق العلاج باش ما نخليوش هذا النوع من المشاكل الصحيه المشاكل المرضيه ترجع. مزيان مبروك عليكم. الله يبارك فيكم. الله يكون باس. الاخت هدى ونعيمه اللي كيوقفوا معنا هنا في المركز الجهوي ديال المحمديه والله يجيب الشفاء للجميع. امين امين. شكرا لك لبنى وما يكون باس على سلامتك. ما شاء الله عليكم تبارك الله. نمشيو لوجده ناخذوا حسين. السلام عليكم. السلام اختي لاباس. الحمد لله الله يبارك فيك. اختي بغيت نهضر مع الدكتور عافاك. كيسمعك. مرحبا تفضل. اهلا دكتور بخير اخويا. مرحبا. اخويا الزوجه ديالي كانت تعاني من ليباتيت سي. نعم. هذه مده 4 سنين باللي كانت تعاني. ودارت الادويه عند الطبيب في الرباط. مده 6 شهور. نعم. مده 6 شهور ومن بعد 6 شهور قال لها انك بريتي نهائيا. الحمد لله. ومن بعد ما عطاهاش شي كونترول ما عطاهاش شي مراقبه طبيه. قال لها هذا الملف احنا طويناه الملف على سلامتك راه حنا فرينا ما ديباتيس كندير واحد الدواء مجهد غالي بزاف كيدير 13000 درهم في الشهر. معروف نعم هي. ومن بعد كان فيها جينوتيف بدو. ومن بعد درنا التحاليل في فرنسا درنا 3 شهور و6 شهور 9 شهور كيخرجوا لها النتيجه ابسونس سينيال ميزيراب نو تكتيك. الحمد لله. ومن بعد اللي بغيت نعرف انا هو مول من كمل الدواء مول 6 شهور ما عطاهاش شي مراقبه طبيه قال لها ديري كونترول ولا. نعم. الوغ التجربه اللي عندي الاخ التجربه اللي عندي هو ما تثقش مادام درتي الدواء الكيماوي والحمد لله الفيروس نزل
6 شهور ديال المراقبه واخا، وحيت راه تيرجع الفيروس، وثانيا انه تيرجع ومناعه ضعيفه. اذا كثير من الناس هضرنا المره الفارطه الكبده تتقاس، اذا الاونيكوغرافي كذلك، اذا غتعاود تراقب بعد 6 شهور غتشوف الفيروس فين وصل، لا بي سي ار داك لا شارج فيرال، وغادي دير اونيكوغرافي على الكبده باش تعرف اني من باب غير باش تيقن. ثانيا جوج المواد اساسيه هو زيت الزيتون على الريق 3 معالق كبار، راه مازالين مع صلاه حالين، خذ شري الزيتونه نقيه عصرها على يديك بلا ملحه، 3 معالق على الريق من 5 الصباح حتى ل7 اذا بغات تفطر او تاكل شي حاجه. ثانيا تاخذ الماء والبصله قبل الفطور قبل الغداء قبل العشاء، وقبل ما تنعس، وممكن تاخذها حتى جويه 5 د العشيه. والحوت طاجين، حوت بيض، ما تاخذش السردين حيت مجد على الكبده. وثانيا تاكل الخضر بزاف وخيزو كثير، وتاكل تفاح رمان، تاكل الفجل، هادو عصائر، تاكل حسوه الشعير، تاكل التمر بزاف. هذه من باب الوقايه ومن باب تقويه الكبد، حيت حنا الاصل هو خصنا نقويو الكبد ونحميوه. الفيروس قضينا عليه مرحبا، ولكن من يقضوا على الفيروس بالكيماوي والكبده تاكل العصا ما درنا والو. اذا الحمايه، وان شاء الله بالتوفيق والحمد لله على السلامه. ان شاء الله. ناخذ محمد من قنطره. محمد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. كي داير استاذ؟ الله يبارك فيك سيدي، مرحبا اهلا وسهلا. نشكركم على هذا البرنامج وعلى هذا الشيء اللي تديروا، راه شي حاجه مرحبا، هذا واجب. تفضل سيدي. الله يخليك، بغيت نهضر مع الدكتور على حسب واحد المشكل كان وقع لنا في 91، هذيك باتيت بي ونعس عليها في السويسي، وبقيت معاهم من 91 حتى 97. نعم. والتحليل الاخرى عطاوها لي درتها عند فيردوس هنا في الرباط، قال لي ودي راه ما بقاش عندك بزاف. المهم دابا راه الحمد لله الحمد لله. هي هذيك مشيت في حالتي لقيت، ولكن مازال الدكتور تنحس بهذه الجهه ديال الكبده، مازال الجهه تضرني، لان داك الدواء اللي عطاوني وداك الشيء كانوا عاطيني الريجيم وشي دواء، يعني ما كانش الدواء بزاف هذيك الساعه في التاريخ اللي كنت انا. نعم 91. دابا تنحس بهذه الجهه ديال الكبده، دائما تنحس بالحريق وسميتو، وبغيتك تفيدني بشي حاجه الله يجزيك بخير. اول شيء نفيدك به هو زيت الزيتون على الريق. علاش زيت الزيتون على الريق؟ تيضمن واحد الاكسجيناسيون للكبده وللدوره الدمويه، علما انه الكبد تينقي الدوره الدمويه هو والبنكريا. حنا مي تنقيو الدوره الدمويه وتنقويوها وتعطيو الاكسجين الكافي، الكبده حتى هي تتعاون راسها باش تنقي راسها وتقوي راسها. ثانيا تحيد لي الحيواني 100%. ممكن شويه الحوت ابيض الا كان فقر الدم، والا كل ما بعدتي ليا من الحيواني حيت هو تيتعب الكبد. ودراسات بينات انه الكبد كل ما خدا النباتي كل ما تيقدر هو يعاون في تجديد خلايا الجسم. كل ما عطينا الحيواني مزيان فتنطيحوا في المشكل ديال تشجيع الخلايا الضعيفه والخلايا السرطانيه الله يحفظ. اذا فكل ما خدينا النباتي كل ما افضل. ثانيا في حاله ما كنا مضطرين نظرا لفقر الدم او هشاشه العظام او الجسم تناخذ الحوت الابيض طوي جنب الثومه والمعدنوس ونبينا عليه السلام والماء والبصل. دونك الماء والبصل زدتي له عسل الحره مزيان، ما كانش عسل اخر غير تاخذ غير الماء والبصل، غلي الماء كاس كبير، 2 معالق البصله، 5 حتى 6 7 مرات في النهار. بدايه هذه مرحله اوليه، ولكن غتمشي عند الطبيب ديالك او طبيب اخر وغادير التحاليل ديال لي ترانزاميناز، داك الانزيمات ديال الكبده باش نعرف واش الكبده مرتاحه ولا عندها تتعيش مشاكل. ثانيا غتمشي غتشوف لا شارج فيرال، بمعنى الفيروسات شحال عندك، هذه تحليله ثانيه. وغادي دير فحص للكبده، غادي تشوف الطبيب يدير لك ايكوغرافي، هذه كمرحله اوليه. وحاول تصل بنا ان شاء الله من بعد 5 حتى 7 الاسابيع، واعطينا كيف مشيتي مع الطبيب في الفحص والتحاليل، وكيف مشيتي في الطريقه اللي عطيناك مع التحاليل اللي تتعاود، وان شاء الله وحده ما يكون الا خير ان شاء الله. 10 و42 دقيقه ومازالين في الاستماع للشذا الاسره على شذا FM. لكم التواصل مباشره مع الاستاذ والباحث كريم العبد العلوي عبر الاس ام اس، كذلك بالاضافه لارقامنا الهاتفيه. الرقم ديال الاس ام اس هو 556. وسؤال تيقول لك عنده فوا ستياتوزيك وتيقول لك الميسان عطاه دي زاناليز، واش هذا الشيء غراف؟ لا
لا ستياتوز هي حاله ديال هي الكبده مزيانه غير تكون داك الشحمه مغلفاها، وهاد الشحمه هذه تمكننا نغلبوا عليها بالاسلوب التالي. راه كنا ذكرنا هذا الامر اللي هو تناخذوا الماء مغلي، يطرد الماء مغلي تناخذوا مع داك الجويل 10 ونص ل 11، وتناخذوا إطرو اخر مع داك الجويل 4 ونص مع 4 ونص ل 5، وإطرو اخر مع 8 د الليل. مزيان، هادو 3 د المرات. الثانيه زيت الزيتون على الريق، زيت الزيتون على الريق تيقوي الكبد وتيحميه، والمهم عندنا هنا والقنوات الدمويه تتفرغ ما بها من زوائد. مزيان، وغادي تلاحظ ان واحد التحليله تتسمى لا غاما جي تي غادي يعطيها لك الطبيب، تتعطى اوتوماتيكومون في الحاله ديال الاستياتوز، وغتلاحظ على ان هاد لا غاما جي تي من بعد كل شهر تتنزل في التحليله وتدخل في اقل من 30. دونك في التحليل هادشي كله حسب كل مختبر والمعايير ديالو. انا نورمال خصها تكون اقل من 30، وهنا تتبيع على انه تنتغلبوا على الاستياتوز. حاجه اخرى الماء والبصل زائد العسل لا كان حر، والا غير الماء والبصل كافي، وتكثروا من العصائر في الخيزو وطويجن ديال الخضره، حسوات الشعير، تميرات مزيانين، نباتي 100%. 3 شهور 90% حتى 95% نتائج متميزه جدا، وهذا كله فخر. علاش؟ لانه بالطريقه كاين نجاح، مع الاسف بالكيماوي ما كاينش نجاح، وكاين اللي تيبقى مجرور بهاد الاستياتوز، وهي متعبه اقل شيء نفسيا، والحيويه تتكون ضعيفه شويه. ولكن ان شاء الله بهذا الاسلوب النباتي 100% بالطريقه اللي تكلمنا اقل من 3 شهور تنوصلوا حتى ل 95% ديال النجاح باذن الله. ان شاء الله. عزيز من الدار البيضاء، السلام عليكم. عليكم السلام لاله. مرحبا، تفضل. بغيت نسول الدكتور الله يجازيك بخير. نعم. عندي انا واحد الوالد عنده ليباتيت سي. نعم. صافي دابا 1 an et demi و 2 ans. باش نعطيك الملابسات مزيان، انا جو سوي فارماسيان بعدا. مرحبا. مرحبا. وجي ما فام كي ميدسان، دونك حنا تنديرو كيما تيديروا لو سويفي مع هذا الوالد. ديجا فاش ديتيكتات عنده ليباتيت سي شفنا ان غاسترو، سي نورمال. نسقنا مع الغاسترو، بدينا خدام الغاسترو في لو تريتمون مشى تقريبا شي 7 موا ولا 8 موا اللي فيه لانجيكسيون مع الكومبريمي. من بعد بدات الوالد تجي الدوخه، تيجيه العيا، هذا تنديروا الان اف اس، تلقاو توجور ليموغلوبين سي نورمال غادي يطيح باسكو لي في ديال الميديكام. دونك عطاه ان اوتر برودوي باش يريكوبيري شي شويه باش يطلع لو تو دي بلاكيت. ما علينا، الوليد ما فهمتش ما قدرش يكمل لو تريتمون هذا. لو ميدسان الى ديسيدي باش يحيد الكومبريمي ويبقى سو لانجيكسيون، ماشي مشكل، ولكن عطاه ثاني ان روبو دو 3 موا. ملي تندير لا شارج فيرال في الاول، فاش درنا لا شارج فيرال لقينا بان لو طو ديال لو فيروس راه تيهبط، سي تري بيان. مي ابري لو روبو ديال 3 موا زاد طلع لو فيروس. هذه هي القاعده. تيرجع لا مش سي با نورمال. كون اون تريت خصنا نتهناو seulement avec le chimique. Quand on traite avec le chimique هاد لي انترفيرون، من بعد quand on traite الفيروس ينزل، ومن بعد 6 موا غالبا بعد 6 موا واحد 60% حتى 70% تيرجع لو فيروس. هذا هو الغريب، وتيرجع افيك اون ايمونيتي نازله، دي فوا لي بلاكيت نازلين، الكلوبيول روج نازلين، المناعه نازله افيك ان افوبليسمون. وهذا هو اللي تنخافوا منه، حيت الفيروس يرجع سور ان تيران فافورابل، المناعه نازله تبدا تضرب، وحنا خايفين من الالتهاب. واش كنت بدير؟ دونك سي با نورمال. سولومون لو تريتمون شيميك هذا هو القاعده ديالو، غالبا حتى 60% تيرجع الفيروس. وي دابا الاشكال يا دكتور هو انهم بعد هاد لاغي ديال 3 موا ولا 2 موا عاود ثاني عطا لو تريتمون لانجيكسيون، ميم انجيكسيون، بقى تيسويفي لانجيكسيون بوندو ان نون. ما بوندو ان نون لو فيروس ما هودش بواحد الطريقه اللي خصو يهود بها. دابا ديغنيغمون، وعلى فكره بين قوسين، نعم، بارفوا ما عرفتش، الله اعلم، ما يمكنليش انا نتهم ان ميدسان، فهمتيني، ولكن بارفوا الميدسان مع لا شارج ديال الخدمه وهذا توجور نو دوموند با هذيك لا شارج فيرال. حتى انا تنقولها ليه، تنقول لي الوالد تيقول لي وراه صافي راه قال لي الطبيب راه مزيان راه بخير وعلى خير، كنقول لي ارا لي زاناليز ديالك، تنشوف لي زاناليز تلقى داك الشيء
الان اف اس واخا سي بون راه طلعوا لي بلاكيت لانك انت حبستي الدواء، ولكن واش لا شارج فيرال واش الفيروس باقي ولا لا؟ كنقول لي ضروري تمشي دير لنا التحليله هذه. تندوموندي الميدسان جونتيمون، عافاك دكتور راه شنو كاين عافاك دوموندي ليه هاد لا شارج فيرال. فاش تندوموندي لا شارج فيرال تلقاو لو فيروس طالع. فوالا فهمتي؟ يعني دابا بوندون ان اون ادمي ولا 2 وحنا تنشريو في الدواء ولو تريتمون ونا با دو سونس. دابا الوالد راه جالس تيسحب راسو راه بخير وعلى خير. هو انا او فون دو مو باسكو جو كوني سات سيتوياسيون. سي نورمال vous êtes déjà توك لا دكتور فارماسيان وراك تشوف الحالات. تنشوف الحاله قدامي، واخا تيبان لي الوالد ديالي راه واقف وهذا جو سي تري بيان راه ما واقفش على الصح، راه مازال الفيروس تيطحن فيه. دابا ديغنييغمون احنا باش نتفاداو هذه المسائل هذه ديغنييغمون قلت لواحد الاخت ديالي عافاك الله يجازيك بخير دي عن ان اوتر médecin باش نشوفوا ان اوتر افي. ابسوليومون مزيان، ماشي عيب نشوف ان اوتر بروفيسور ولا نشوف الاستشاره كلها مزيانه فهمتي. دونك ملي شاف دوطخ ميدسان قال لي اودي راه ما يمكنليناش نعطيو شي تريتمون ماتنون حتى يديفلوبا عنده لو فيروس باش يمكن لينا نديكلونشيو ليه واحد تريتمون جديد. الو دكتور اسمع ليا، منهجيا ميثوديكومون مي تلقى ان كور افوبلي اش خصنا نعطيوه؟ يتقوى ياك. هاد لي بلاكيت باش يطلعوا الى عطينا عسيله مع حبوب اللقاح افيك جولي رويال، تنديروا مثلا 70 غرام جولي رويال دوز 1 كيلو ديال العسل ديال السدره او الزكون، تنخلطوا مزيان، تناخذوا ملعقه كبيره في كاس كبير ديال الماء وحبوب اللقاح معلقه كبيره 7 مرات في النهار. لي بلاكيت يطلعوا واحد. ثانيا المناعه تطلع 2 3 السيد يسو ريبرون. هادو كلهم تناخذوهم بطريقه صحيحيه تنحميو جسم الانسان مناش سورتو الكبده اي لو بانكرياس، تنحميوه مناش من اي حاجه تضعفهم مناعه وتضعفهم حتى في البنيه. واحد. اثنين المشكل اللي واقع هو لي برودوي اونتي فيرو اللي عندنا حنا معروفين كيف تنشتغلوا. عندنا البصله، عندنا ورق الزيتون، عندنا الثومه، واخا هادو كلهم تيساعدونا بور ميو ميتريزي بزاف ديال المشاكل اللي عندها علاقه مع هاد لي فيروس اللي تيدوروا في جسمنا، كو سو سوا اون غريب كو سو سوا اون هيباتيت، نمشيو حتى لدوطخ فيروس اللي بفضل الله نجحنا فيهم بحال السيده مثلا. اللي بغيت نعني هنا دكتور هو انه بحال مثلا عصير ديال بصيله غير معلقه كبيره مع عصير الرمان اكسترا اوردينار بجوج مزيانين للكبده. ثانيا عصير التفاح مع المعدنوس. 3 عصير الخرشوف اكسترا اوردينار في حمايه الكبده. كذلك عصير نقدروا نديروا مع شويه التفاح باش نبدلوا المذاق. عصير خيزو اكسترا اوردينار. عصير الفجل. هادو كلهم ديجا تيحميو الخلايا ديال الكبد وتيحميوهم وتعطيهم وتقويهم. دونك تيحميهم وتيقويهم. حاجه اخرى هو انه المناعه، هضرنا على العسل مع الغذاء الملكه بالطريقه اللي تكلمنا، وحبوب اللقاح 7 المرات بكاس الماء ناخذهم متباعدين بواحد 2.5 ساعات، ثم ناخذوا هذه العصائر، ناخذوا الحسوه الشعير الى قد عليها الى ما عندوش غازات وانتفاخات، ثم التمر مهم والزبيب مهم بالعظم ديالو. هذو كلها مواد كبنيه اساسيه. تجي المرحله الثانيه واخا هو انه نشوفوا الجسم تيتقوى. نعطي واحد 7 الاسابيع ممكن 9 الاسابيع، ده حاليا يبقى مع الطبيب ديالو في المتابعه ديال الكيماوي كيف هو تيعطيه له. ولكن بالنسبه لي ديما ملي تيتبع ملي تكون كل حاله بحال الحاله تاع الوالد تنطلب كل 2 اسابيع تحليله ديال ان اف اس بلاكيت اي لي زونزيم لي ترانزاميناز 3 المعلومين كما جي تي لا جي او تي ولا سميتو ولا جي بي تي. هادو تنطلبهم توت لي 2 سيمين. علاش؟ خصني عيني على المريض والمناعه ديالو. لي بلاكيت تنعرفوا فين واصلين وسميتو وتنعرف الكريات الحمراء والبيضاء بالتفاصيل ديالهم فين واصلين باش نعرف واش الجسم اللي بيان زوكسيجيني، المناعه كاينه، تنعرف التفاصيل داك لي بازول فين واصلين، لي زونيزي لي ايوزينوفيل تنعرفوا فين واصلين، وكوم سا لو طابلو دو بور مضبوط. حاجه اخرى كل 3 شهور امبيراتيف جيب لي لا شارج فيرال، وكل 3 شهور الى ماشي ممكن بعد شهر ونص شهرين تنقلب على ليكوغرافي وتنعرف شنو هي. هادشي راه ما كافيش، خصني الفيبروسكان. علاش؟ تنعرف الكبده الحاله ديالها اولا فهمتيني من افيك اون ايكوغرافي بوتيت ان سكانير الى لابد واخا
peut-être une échographie كافيه et un fibroscan sinon le fibrotest كذلك مهم باش نعرف كيف الخلايا ديال الكبد كيف هي، وهكذا تيكون عندنا المتابعه مضبوطه. اذا العسل البولين جي لو غياس بعد المرات اساسي، بصيله عصير خرشوف فجل خزو، حاولوا ديروا واحد بوحدو او واحد مع الاخر ودوز عصائر حتى 7-9 العصائر في النهار، وغتلاحظوا انه الجسم تيعاود يبني من جديد، وتنحفزوا القنوات الدمويه، تنحفزوا لا غتخدم الكبده تخدم البنكرياس يخدم الجسم ينقي، ونحيدوا علينا داك لي بلاكيت نازل والمناعه نازله. هذه طريقه اساسيه اوليه، ومع المتابعه ان شاء الله ما يكون الا خير. شكرا لك استاذ والباحث كريم العبد العلوي مختص في العلاج بالنحل والوصفات الطبيعيه. غادي نختموا غير باس ام اس، ما بقاش الوقت باش ناخذوا اسئله اخرى. اس ام اس كيقول لك السلام عليكم امينه، انا ما كنحس بوالو ولكن ممكن نستعمل زيت زيتون والبصل واخا هكاك؟ بيان سور، هذا هو الفكره المحوريه اللي بغينا الناس يرجعوا للتقاليد الاولى. هادشي راه ماشي ديالي، الثقافه تاع البلد وناجحه. الوتيره تناخذوا الماء والبصله قبل الفطور ب4 ساعات. واش ديما وما عنده والو؟ واخا ما عنده والو، نعم. الماء والبصله قبل الفطور ب4 ساعات قبل الغداء وقبل ما ينعس، وثم زيت زيتون على الريق. انا خديت زيت زيتون على الريق ملي صليت خديت زيتون عاد مشيت ارتحيت شويه. والماء والبصل خذها قبل الفطور قبل الغداء قبل ما تنعس، هائله جدا ومفيده، وصراحه حمات الجسم الانسان كثير من الامراض. شكرا لك استاذ والباحث كريم العبد العلوي.